اهلا وسهلا ومرحبا. زوج خريدات اسوام. انت واش راك داير؟ نبعدوا هذه وهذيك باه نخرجوا هذو. اصبر شوف، اصبر نقول لكم اسومات باه مت مازوت وهذيك essence. هذه 1 6 HD 125 مليون فقط، ماشية 229 الف، ماشية 229 الف، وهذيك ايه وهذيك 125 مليون. كي راني طلعتها 125 تعودوا تعطونهم 130 ولا تعطونوش، قال لكم 125. اروح علي تبان ولا يحوس على فورد فوكيس. فورد فوكيس واش من عام تحوس عليه؟ واش من عام؟ بدل ونزيد 2017 11 راني هنا. هيا قال لكم نزيد، الشكاره كاينه والدراهم كاينه والحمد لله. ناس شلف يا ابني. راني بايع النعاج وجاي ناكلهم بالله. دمر النمر. النمر يا النمر، افتح لي افتح. شلف يا ابني. افتح. ايه افتح ودي، افتح ودي بركة. لا الرباطابر هذا ولا يسموه الزقايق، الزقايق الندابات. ايه فيها طوا، فيها كاع هذه في السوق راك تلقاوها ب 45 ولا شنو يا شيخ؟ صح. هاي في السوق تلقاوها ب 45. شنو عندك les ailes؟ les ailes l'arrière فيهم ال peinture. فيهم ال peinture. نباح عليها كلبه. فيها موتور 1 6 HD راه جاي مشلف. عندك ورقة على الجد، عندك قال لكم ميكانيك هنسن لا طول فيها فوق les ailes l'arrière. قال لكم حاجة واحدة اخرى ما تلقاوهاش. اصلا ندور من هيه الموتور اللي نفتحوه قال لكم بال garantie، المحرك تاعها بال garantie. عمكم البيجو ها هو عمكم البيجو، رانا رايحين للديز. خيرات ربي الله يبارك. الرقم الهاتف التالي تاع الفيديو، كي تكمل الفيديو تلقى الرقم تاعو، ما تقلقوش ذاك نعطيكم الرقم الهاتف تاعو. هذه راه وراك فيش لفه حبايبي. شنو واد الفضة؟ واد الذهب ولا فضة؟ ها ذهب، ها عود ذهب هذا ماهوش عود الذهب. هاي فيها طوا، فيها كاع زقايق برات صوالح كاع يمشوا كلش، موتور باطا. هاي قال لكم كاع titulaire ثاني، كاع خدامين titulaire. صح. نرجعوا لهذه، هذه 125 مليون essence، زوج بيبان، سهلة بالحبيه، سهلة بخوي. فيها ثاني كاع الندبات. هذه تخير واحدة تشريها cadeau، زوج 250 قيمة كروسه واحدة، زوج ب 250 قيمة كروسه. ها زوج كرارس ب 250 مليون برك. هي تاع الشتاء اسمع، هذه تشريها للمدام باه تركب قا الدراري، تديهم la crèche، تديهم الاخر الحضانة، تديهم l'école هاك فاهم. وهذيك راهي تروح بها للخدمة وتجي. هاي هروح لي يعطيني الرقم دروك حبيبي، الله يرضى عليك ان شاء الله. هاي هذه اللي ترضى، وهذه كي تطلع عليها من فوق تلقاها كحلة، وهذه تلقاها زرقاء، باه تعرف بلي تاع المدام راه هذا مقاريه تغلط ولا. والمفاتيح راهم كيف كيف. عزيزي المشاهد، زوج سيارات 250 مليون، سومه موافقة وسومه زينة. وقلت لكم هذه في السوق تلقاوها اكثر، بصح وشنو هذا انسان ولا قال لكم انا فيا الخير ونبيع فيها بسومه هذه. علاه؟ الحمد لله قال لكم مشيت وتمتعت والحمد لله يا ربي. 125 مليون برك، مازوت 1 6 HD يا شيخ. هاي هات لي رقم الهاتف. 0697 0697 97 واحدة اخرى، 97 واحدة اخرى، 97 واحدة اخرى، 50 21، 50 21. اذا من 8 حتى 6 تاع العشية، حتى 6 تاع العشية. بارك الله فيكم. قال لكم اذا طفيت التليفون يا راني مريض، يا راني لاهي، يا راني في الطريق، يا راني مع نسيبتي. اي ربي يحفظك. حيا وخلاص، جيبوا لنا الدبات. السلام عليكم.